Alors غادي نفهمكم شو ولا مرض السكري ولا شو ولا المقاومة للانسولين. في pratiquement كاع العائلات كاين ولو واحد فيه مرض السكري ولا مقاومة للانسولين. Déjà اولا بغيت نقول لكم اللي بزاف تاع الناس راهم يبغوا يتثقفوا، راهم يبغوا يتعلموا، وهذا الصوالح يشجعونا احنا باش نمدوا لكم محتوى يكون مفيد لكم، وباش كل واحد يمد المحتوى في ال domaine تاعه باش الانسان يتثقف ويعلو في المجتمع والمخ تاعه يتعمر ويولي يعرف على الاقل الجسم اللي راه فيه كيفاه يتمشى. شوفوا نفهمكم الانسولين شهية، لو نفهمكم مرض السكري شهو غادي تفهموها بابسط طريقه. السكر كي ناكلوه يدخل للجسم، يتهضم، يتمشى في الدم، يروح للخليه. الانسولين تجي، الانسولين هي هاك مفتاح، الانسولين تجي تحل عليه الباب، يدخل في الخلية، يروح في الميتوكوندريا، يتهضم تما، يمد طاقة للخليه باش تعيش. وحنا نكونوا غاية كي يكون السكر قليله، نكونوا غاية، ال moral طالع، رانا نتمشوا، رانا actifs، رانا bien. دروك حنا هنا ما نديروش ناكلوش السكر بطريقة معتدلة، نكثروا السكر، نكثروا على الجسم نتاعنا. شي يصرى؟ يولي السكر يدخل بزاف للجسم، يروح كل دقيقة يطبطب على الخلية. هاني جيت، الخلية تروح تجيب الانسولين، تقول بنكرياس يروح افرز الانسولين، البنكرياس يفرز الانسولين، يروح يدخل في ذاك المفتاح، الباب يحل الباب، تدخل السكر الخلية، ما يجي الباب يتبلع، تعاود انسولين تدخل عاود. فهمت؟ هذا المفتاح يولي يخدم بزاف، كي يخدم بزاف يفواري، يولي ما يحلش الخلية. السكر يقعد في الدم، يقعد يزيد، parce que يزيد ما راش يدخل في الخلية، ماش تستعمله الجسم، ما راش يستغله. المخ يجي واحد الوقت وين يقول للبنكرياس زيد افرز الانسولين، والبنكرياس غير يفرز في الانسولين. هنا دخلنا في المرحلة نتاع المقاومة للانسولين. فهمتوا؟ هذه رانا عادة ما رحناش للمرض السكري الصعيب، هنا نجمو récupérer ما يروحش للمرض السكري. Mais حنا لا، حنا نزيد نكملوا في هذه. هو راه قد هاك سمين والكبده تاعها متفخه بالشحم ويقعد ياكل في السكر، ورانا رايحين رايحين رايحين، يجي واحد الوقت وين الانسولين في البنكرياس تكمل، البنكرياس يعيا، ما يوليش يفرز الانسولين، ما كاش مفتاح، السكر يقعد غير يزيد حتى يولي مرض السكري. هذه هي باش تفهموا الجسم vis-à-vis du sucre كيفاش يدير. المرة الجاية ان شاء الله نهضر لكم على ال programme alimentaire، شي خصكم ديروا واحد الاعشاب يعاونوكم باش تنقصوا من السكر في الدم وتعاودوا تريكوبروا ان شاء الله صحة جيدة. السلام عليكم.